بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عما يتساءلون عن النبأ عن النبأ العظيم العظيم الذي هم فيه الذي هم فيه مختلفون مختلفون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا ثم كلا سيعلمون سيعلمون ألم نجعل الأرض ألم نجعل الأرض مهادا مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم وجعلنا نومكم سباتا سباتا وجعلنا الليل وجعلنا الليل لباسا لباسا وجعلنا النهار وجعلنا النهار معاشا معاشا وبنينا فوقكم وبنينا فوقكم سبعا شدادا سبعا شدادا وجعلنا سراجا وجعلنا سراجا وهاجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا ماء ثجاجا لنخرج به لنخرج به حبا ونباتا حبا ونباتا وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا إن يوم الفصل إن يوم الفصل كان ميقاتا كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فتأتون أفواجا وفتحت السماء وفتحت السماء فكانت أبوابا فكانت أبوابا وسيرت الجبال وسيرت الجبال فكانت سرابا فكانت سرابا إن جهنم كانت إن جهنم كانت مرصادا مرصادا للطاغين للطاغين مآبا مآبا لابثين فيها لابسين فيها أحقابا أحقابا لا يذوقون لا يذوقون فيها بردا فيها بردا ولا شرابا ولا شرابا
إلا حميما إلا حميما وغساقا وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا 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 إنهم كانوا إنهم كانوا لا يرجون لا يرجون حسابا حسابا وكذبوا بآياتنا وكذبوا بآياتنا كذابا كذابا وكل شيء أحصيناه وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم فذوقوا فلن نزيدكم فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إلا عذابا हमजा के ऊपर आइन नहीं निकालनी इल्ला अज़ाबा إلا عذابا इन्न लिलमुत्तक़ीन إن للمتقين मफ़ाज़ा مفازا حدائق حدائق وأعنابا وأعنابا وكواعب وكواعب أترابا أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لغوا ولا كذابا لغوا ولا كذابا لغوا ولا كذابا جزاء من ربك جزاء من ربك عطاء حسابا عطاء حسابا عطاء حسابا عطاء حسابا رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض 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 वाले अर्ज नहीं कहते वल अर्ज़ी والأرض वमा बैनहुमा अर्रहमानी وما بينهم الرحمن हुमा अर्रहमानी هما الرحمن لا يملكون لا يملكون منه خطابا منه خطابا يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح والملائكة والملائكة صفا صفا لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن من أذن من أذن له الرحمن له الرحمن وقال صوابا وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق
فمن شاء اتخذ فمن شاء اتخذ إلى ربه إلى ربه مآبا مآبا إنا أنذرناكم إنا أنذرناكم عذابا قريبا عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا